عارضه علينا خديجة اللي معنا في ال groupe ديكو دو دوجا ولا دو دوجا ديكو، والله ما بقيت عاقلة. المهم عرض علينا اليوم الغدا، غادي نتجمعوا عندها انا ووجدان وناديه ان شاء الله وصافي. وبغيت نشارك معكم هذا النهار، خليكم متابعين la vidéo حتى الاخر باش تشوفوا يعني كيفاش داز نهارنا وصافي. بنات حنا دابا كاينين في الطاكسي غادي لعند خديجة. تلاقيت مع ناديه وجينا انا وياها من السلام هنايا. دابا قربنا نوصلوا لعند خديجة. البنات حنا دابا راه وصلنا لعند خديجة، ها نتوما كتشوفوا راه déjà من الديكور غادي تعرفوا دارها، ما تجليناش يعني اتصلنا بها وجات لا سميتو، راه الناس كيصوروا تيضربوا ليا في الفلاش. المهم وسميتو كي قلت لكم اتصلنا بها وجات لعندنا وجابتنا للدار. بلاتي انا غادي نفيلمي لكم البنات الطبلة من داكشي الرفيع، انا غنصور عليكم. يا البنات شوفوا لي يا البنات الطبلة كيفاش قداتها لاله الحدقه خديجة. على فكرة البنات راه خديجة عندها مع التاويل وهادشي ديال الديكور، ال décoration عندها مع الصراحة داكشي واعر رومانسي. هانتوما شفتوا، شوفوا هاد الشمعة هادي الحمراء الصراحة عجبتني، غادي نهزها ليها الا كنت غادا. خديجة لقيتي واحد الشمعة لا هزت. non اصلا هادي خديت عند اكسيون ملي رجعت ما كاينش. واقيلا عندي لك هاد الشمعة الحمراء عجبتني. هاي ما عرفتي واحد فينا دابا انا دري. البنات شوفوا السلطة اللي صوبات لينا خديجة الله يعطيها الصحة، عمرتها فيتامينات. البنات ودابا جات وقيت البسطيله نتاع الحوت، ها هي صراحة باينة عليها كتشهي. يعطيك الصحة يا اختي. هادو les mini بسطيله البنات مع الكروفيت مقلي، صراحة جا زوين. الله يعطيك الصحة خديجة. سمحوا لي البنات ما غاديش نقدر نبين لكم خديجة دابا حيت مازال ما دايرة فولارها، تديرو ونوريها لكم. البنات شوفوا واحد الجلسة هنايا قادتها خديجة واعرة، هاد les tapis راه هي اللي قادتهم لراسها، وهاد المخيدات هادو راه الصراحة هادو راه دارجين في الموضة وراه كلشي كيعرفهم دابا. شوفوا هاد الديكور عاوتاني هنايا، وقادات عاوتاني هاد الكرسي هذا راه هي اللي مقاداه. ها نتوما تبارك الله ثقيل. ها نتوما درت هنا هاد les tableaux فحال هكا، ها نتوما ها وقادات هادي الصراحة زوينة زوينة عجبتني. انا قلت لها تقاد ليا بحال هادي وبحال هاديك المخدة. ها نتوما واحد الريحة كتعطينا يا البنات خطيرة. بنات شوفوا خديجة مسكينه رجعنا ليها الدنيا حاله. انتما شوفوا كيردوا ليها الدنيا مرونة. الوقت غير بيناتنا. البنات انا دابا غادي نمشي عند خديجة الكوزينة نشوف شنو كدير. ها هي هادي كتوجد هنايا لينا كاسكروت في ال séjour. المهم راه الكوزينة كاينه هنا ولكن هي ما دايراش الزيت. خديجة الله يهديك ديري الزيت ديالك وباني المتتبعات ديالي. شوفوا البنات، شوفوا وجدانه شنو وجدات. الحلوة ها هي الحلوة. انا غادي نوريكم اشنو بعدا حطيت هنا فوق الطبلة. البنات لاباس عليكم خليطوا حبيبي. ها هي خديجة البنات اللي عرضات علينا. مرحبا بكم البنات. ويلي كيف ندير حالتي؟ ويلي حتى نتيا. يلا واهضري قولي لهم شي كلمة. شي كلمة. كنشكركم وكنشكر لمياء اللي شرفتني اليوم، وكنتمنى يكون هذا النهار داز زوين ودوزنا وقت زوين وضحكنا ونشطنا بيناتنا. بارك الله فيك، شكرا بزاف تانتي على العراضه، والصراحة والله الا طلات فينا وما خلات ما خسراتش. كل واحد خير في دارو البنات. الاهم اننا ندوزو وقت زوين واننا نشطو واننا نكونوا فرحانين بهذا النهار. داكشي اللي كاين، والاهم شبعنا ضحك الصراحة. كنضحكوا راه والله الا شبعنا ضحك هذا النهار هذا والله القسم. هذه الحلوة هذه راه انا اللي جبتها، ها نتوما اعمال ايديا وحياه عينيا، وهذه جابتها ناديه la tarte، وجدان جابت هذه، ها نتوما. عجبتني هاد اللعيبة هادي عند خديجة، ها هي زويونه، كتلقى الريحة ديال الفرامبواز زويونه الصراحة، ريحتها فنه. ها هي هادي البنات، ها نتوما الطبلة نتاع الكاسكروط، ها هي هادي. فاش كملات خديجة داكشي اللي بقى، ها نتوما زوينة هاد اللعيبة، تعجبوني بهاد الشوشيه هادي. ها هي الحليوه نتاع وجدان، هاد القليب هذا حنا غنديرو ال bonne année اليوم. البنات هاد البلاطوات هادو راه خديجة اللي قاداتهم، هاد البلاطوات هادو. حلوة يا انا سنة حلوة يا انا، لا خديجة سنة حلوة يا خديجة، سنة حلوة يا خديجة، يا خديجة. دودوجه دودوجه. الحلوة الحلوة المقله المقله، دخلوا ولا شي غتلقاوها البنات. شوفوا شوفوا كي دايرة، شوفوا شوفوا كلشي هادشي جابت كيفلوكي. نعم نعم، قلبي قلبي هذيك باش نوريه للبنات، قلبي هذيك هكا اقلبها قلت لها والله مالك والله الا بقيتي حنا مازال راجلك جا اخر همي المهم انا مش عارفه ولا انت جا معاه الراجل على حقه وطريقه، والله مش متفرج بالعكس. شوفوا البنات جات زوينة في الصراحة والله الا من الداخل جات فنه تبارك الله عليك وجدان الحدقه ديالنا. هالكاس حلو هالكاس حلو، اللي بغى الجلسة تحلالو، هاد الكاس ما كاين بحالو، هالكاس حلو. تبارك الله على الحاجة الحمداويه. نغمة نعم سيدي نغمني. البنات صافي احنا دابا غادي نخرجوا، صافي غادي نمشيو، راه جا لينا راجل وجدان هو اللي غادي يوصلنا حتى لإنسكان، ما عرفتش كتسمعوا ليا. المهم شوفوا شنو عطاتني خديجة، عطاتني واحد الشمعة مسكينه الله يسهل عليها. المهم البنات غادي نقفل ال vlog هنايا. لانه اخت لا مشيت انا حتى للدار وما نصدق دايرة والو. تهلاو ليا في راسكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديدة و vlog اخر ان شاء الله. وخليت لكم لهنا وراحة البال، مع السلامة.